اليوم جايبين لكم واحد البرومو زوين في صالون 113، برومو ديال les vernis permanents، les promos ديال اي حاجة بغيتوها واحتاجتو لها غتلقاوها عندنا ان شاء الله. ما عليكم البنات غير اللي تجيو عندنا، مرحبا بكم ونتهلاو فيكم ان شاء الله. بالنسبة les promos اللي عندنا، اشنو هما؟ بالنسبة les promos اللي دايره، بالنسبة لل pose permanente دايرها ب 80 درهم plus manucure chaise. كيف كتشوفوا معايا، هاني مدخله جميع الالوان، وكل لون كندخلو بال dégradé ديالو، مدخله الالوان flashy وكنسهل عليكم الاختيار. دايرة لكم كاتالوج، ها هو كيكون فيه الرقم ديال couleur اللي بغيتي نتيا وكنسهل عليك الاختيار. هذا بالنسبة لل pose permanente. بالنسبة لل faux ongles دايرة في واحد البرومو اللي هي زوينه، faux ongles مع pose permanente كتبقى لك ب 100 درهم، ولا درتي manucure pédicure بوحديتو pose normale كيبقى حتى هو ب 100 درهم، ولكن الا دخلتي مع pose permanente كتبقى لك les deux ب 200 درهم، يعني pose permanente، manucure، pédicure، les deux كيبقاو لك ب 200 درهم. صراحة الله هذا pack زوين بالنسبة لكم البنات. الا بغيتو تجيو مرحبا بكم، ما تفلتوش هاد الفرصه، هذه فرصة زوينة صراحه، ما تفلتوهاش. شنو هما les packs الاخرين اللي باقيين عندنا اميمه؟ كاينين دايرة برومو اخرين في l'esthétique. بالنسبة l'épilation complète، يعني épilation complète كتبقى لك ب 150 درهم. وبالنسبة les soins visage كنخدمو ب Académie، يعني gamme ديال Académie باش كنخدمو، وكندخل معاها devis و sourcils، كتبقى لك ب 200 درهم. وعندنا les gammes اخرى كتبقى عندك الاختيار ديالك، حتى هي كتبقى ب 100 درهم، 150 درهم. ايما على هاد les packs الزوينين اللي دايرين البنات. البنات ما عليكم الا تجيو، مرحبا بكم. هاد les packs ما تفلتوهمش، و pack زوين وعروض زوينه، ما حاولوا ما تفلتوهمش وجيو، مرحبا بكم عندنا. مرحبا بكم. وحنا هاد les prix هادو دايرينهم كنتعاملوا مع جميع الطبقات باش كلشي يكون مزيان ومرتاح وكلشي يعجبو الحال. وكيف شفتي معنا les produits، راه شي حاجة ماشي اللي لا، هي صراحة les سواقيه، produits شي حاجة اللي هي زوينين. عالمية باش كنخدموا ودايرين برومو باش نربحوا الناس ونبقاو زوينين مع يعني واحد يعني نخدموا مع بعضياتنا حنا اللي نعطيوهم جات عاود ترجع كلشي مرة اخرى. اللي جاي يبقى يرجع عاوتاني، زوينة، نبقاو واللي جات كاسبين clients. تمشي وتعاود ترجع تلقى داكشي زوين. ما عليكم الا تجيو، مرحبا بكم. هاد العروض راه ما تفلتوهاش، حاولوا ما تفلتوهاش وجيو، مرحبا بكم. اميمه، بالنسبة la coiffe، les promos اللي كاينين فيها اشنا هما؟ بالنسبة للعروض اللي عندنا في la coiffe، بالنسبة في البروتين دايرة واحد العروض اللي هي زوينه، يعني عندي تقريبا اربعة الانواع ديال البروتين. كاين بروتين ديال الزغبه رقيقه، البروتين ديال الزغبه اللي هي قوية بزاف، وديال الحوامل والمرضعات، والبروتين ديال الشعر اللي هو مصبوغ ما كيبدلش ال couleur وما كيطلعش l'orange. دايرة فيهم واحد البرومو اللي هي زويونه à partir 400 درهم، وعندنا black diamant في صالون سونترال. ما عليكم الا تجيو البنات، تقادو بروتين، تقادو les soins ديال ال cheveux. ما عليكم الا تجيو، مرحبا بكم. هاد العروض ما تفلتوهاش، راه صالون 113 داير عروض زوينة بزاف، حاولوا ما تفلتوش هاد العروض. وبالنسبة اللي ما كتبغيش دير البروتين، عندها حساسية من الجلدة ديالها او شي مشكل كت éviter انها ما ديرش البروتين، راه عندنا les soins ديال casque vapeur اللي هما عبارة عن واحد الكريم كيتخلط مع واحد السيروم كيعالج الزغبه وكي hydrater منها الحروقات والتكهربات اللي تيكونوا في الزغبه. وبالنسبة لاميمه، les colorations اللي كاينين عندكم؟ بالنسبة لل coloration، كي تشوفي معنا كنخدموا ب Matrix اللي تابعه شركة ديال L'Oréal. L'Oréal بطبيعة الحال هي شركة عالمية ومعروفه. دايرة واحد البرومو حتى هي زوينه، les couleurs اللي غديري coloration foncée بحال marron، noir، marron chocolat، يعني لون واحد، كتبقى 200 درهم. ولا كنتي غادي ديري balayage، les mèches، l'ombré، اي حاجة كتميل يعني الشهوبيه، à partir 300 درهم، 400 درهم، على حسب الكثافة ديال الشعر ديالك. الصراحة les promos زوينين بزاف اللي دايرين. حاولوا ما تفلتوش هاد les promos البنات، مرحبا بكم، حاولوا ما تفلتوش هاد les promos، صراحة برومو زوين. اميمه، بالنسبة للعريسات اللي دايرين لهم les packs هما؟ بطبيعة الحال ضروري. بالنسبة للعرايسات كنديروا لهم واحد ال pack اللي هو خاص بالعروسه، يعني كتختار هي شنو، يعني حنا كنقدموا ليها في ال pack كلشي: l'épilation، soin de visage، manucure، pédicure، soin de cheveux، coloration، ال make-up ب les lentilles، بطبيعة الحال ب les lentilles ديالو، ب les faux cils ديالو، كلشي. Mais هي كتختار، بغات ال pack كله راه كدير داكشي كله، بغات تنقص شي حاجة تنقصها. ولكن شنو هي المميزة اللي عندنا حنا في هذا ال pack؟ كل عروسه كنعطيوها واحد ال cadeau خاص من الصالون ديال 113، كنعطيوه للعروسه. هذاك ضروري كنعطيوه لها بنهارها. كتجي عندنا، هي كتثق فينا، كتجي للمحل عندنا، ملي كتصاوب عندنا بديك الثقة ديالتها هي دارت فينا حنا، ضروري ملي كتخرج من عندنا كتخرج بواحد ال cadeau هذاك من صالون 113. صراحة طلع les packs زوين. مرحبا بكم العريسات، اللي عندها شي عراسيه تجي مرحبا بها صالون 113. هاد ال pack راه زوين بزاف، ما تفلتوش البنات. مرحبا بكم. اللي عندنا هو pose vernis permanent كيبقى ب 80 درهم. بالنسبة للبروتين حتى هو كيبدا من 400 درهم. اشنو اخر اميمه؟ كيف قلتي، pose permanent كيبقى ب 80 درهم، protéine à partir 400 درهم، soin académie، soin visage académie 200 درهم، épilation complète 150 درهم، coloration 200 درهم، coloration les mèches، balayage، l'ombré 300 درهم، و soin casque vapeur فيه برومو حتى هو 50 درهم.